اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. كريم رسول الله والله أكرمه، فهل فقير بين الكريمين وحرم. يا رب يكبر بخاطرنا، يا رب يرضينا. اللهم اهدني فيمن هديت وعافني فيمن عافيت وتولني فيمن توليت وبارك اللهم لي فيما أعطيت وقني واصرف عني شر ما قضيت. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. جميل.